لو انت مونتير فانت اكيد عارف اهميه الساوند افكت على الفيديو بتاعك، علشان كده جبت لك افضل 3 مواقع تجيب منهم ساوند افكت لشغلك، وده الفيديو رقم 4 في سلسله مواقع مفيده. الموقع الاول فري ساوند، وده معروف جدا وفي مكتبه كبيره من الساوند افكت اللي تقدر تستخدمها في شغلك وبشكل مجاني تماما. ونيجي للموقع الثاني وهو ساوند سكريت، وده يعتبر من افضل المواقع اللي بستخدمها وللاسف مش كتير يعرفها. في مجموعه كبيره جدا ومتنوعه من الساوند افكت اللي تقدر تحملها وتستخدمها براحتك وبجوده ممتازه جدا. الموقع الثالث والاخير وهو ميكس كيت، وده تقدر تحمل منه ساوند افكت وكمان فيديوهات وتمبلت لشغلك زي ما انت عايز. سيب كومنت بكلمه ساوند ويوصلك لينك المواقع في رساله. وبس كده، لايك وفولو لو عجبك الفيديو. سلام.